السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وصحة جيدة ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم هذا الطرس، هذا طرس زوين، كاين اللي كيسميه الطرس ديال التاج، كاين اللي كيسميه ديال الحوت. المهم هو كيجي انيق وزوين بزاف بهاد ثلاثة د الالوان. نبدا بسم الله على بركة الله. اهم حاجة نشدو الثوب ديالنا مزيان ونبدا معاكم الدرس. غنديرو بهاد ثلاثة د الالوان هادو والبريم ضربتو على ثلاثة الشعرات، شو كيجي زوين. بسم الله. سمحوا لي الصوت ديالي تغير، ضربني البرد. ضرب الدقة الاولى، ضرب الثانية. دابا هاد الخيط هذا غنحيدو، وغنضرب الدقة الثالثة. ضربت واحد، جوج، ثلاثة، غنحبك عليه ثلاثة د الحبكات، جوج عفوا. ركزوا البنات، ركزوا معايا، انا غنخدم معكم غير بشوية بشوية، ما غنسرع الفيديو وما غنحيد حتى اللقطة، غنخدم معكم غير بشوية باش تفهموا. نجي هنا في الوسط، نشد هاد الرويس، هاد الراس ديال هاد الضرس ديال واحد، نضرب جوج دقات، الدقة الاولى والثانية. غنجي هنا ضروري ندير هاد الخيط هذا، غنفوت الاولى نضرب الثانية، غنرجع نفس الخدمة. هنا سال ليا الخيط، ندير واحد جديد. البنات ما تبخلوش علينا على ال like الى عجبكم الفيديو، وواحد التعليق يكون محفز. هنا غنهز هاد ثلاثة الخيوط هاد، شو نضرب الاولى، الثانية، الثالثة، هي الرابعة، الخامسة، السادسة، السابعة، 8. هنا غيجيني 9. غنجي لهنا une fois بلا غنكمل هاد الخيط هذا، غنجي لهنا الخيط الثاني، ها هو غنعمرو حتى هو. هاي ضربت الاولى، غنجي هنا غندور الخيط ندير واحد، جوج، شي غنجبد الفوق هوك، نجي لهنا نشوف شي. علاش سماوه الضرس ديال التاج؟ على هاد الضرس ديال واحد كيجي هنا الفوق. صافي غنبدا نحبك عليه عادي. انا كنخدم وكنحسب باش ما نديرش هنا يكون صغير وهنا كبير، خاص يكونوا قد قد. شي نجي هنا نسوي، شوفوا كيجي نقطع هذا الخيط سالت المهمة ديالي. نضرب الاولى والثانية الثالثة هي الرابعة. هنا كتلفوا البنات ياك، هنا كتلفوا. هانتوما ضربت الدقة الاولى والثانية والثالثة والرابعة، صافي غنحبس، غنجي اللون اخر، اللون الابيض. غنجي ندير الخيط جديد. نخلي الاولى والثانية ونضرب في الثالثة. البنات بلا ما تقولوا لي عاوتاني انا سرعت الفيديو ولا كانت زربات، كنخدموا غير بشوية باش تفهموا، ما كنسرعش الفيديو، هو كنخدمش بزاف، كنخدم غير بشوية، غير دقه بدقة. فوت الاولى نضرب في الثانية. غير ركزوا وشوفوا مزيان راه غتفهموا. سمحوا لي على هذا الصوت راه ضربني البرد، كنهضر غير بزز. نجي لهنا نرجع نفس الدقة، نجي لهنا نهز هاد ثلاثة الخيوط، كنحاول نزير الخدمة. درت في هادو 9، خاصني حتى هادي ندير فيها 9، ما تزيد ما نقص. هاد 9 نجي لهنا نهز ثلاثة الخيوطة، هاتشوف وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ونكونش زربانه فيه بزاف. هانتوما راه غير بشوية كنخدم، غير بشوية كنخدم، غير بالعقل باش تفهموا. هاتشوف هانتوما شوف كيجي. كيجي زوين وانيق في نفس الوقت.